بسم الله الرحمن الرحيم. يا معيد يا مبيد يا رحمن الدنيا والآخرة، يا منيع يا سميع يا رحمن الدنيا والآخرة، يا هادي يا بادي يا رحمن الدنيا والآخرة، يا جبار يا متكبر يا رحمن الدنيا والآخرة، يا وكيل يا كفيل يا رحمن الدنيا والآخرة، يا حكيم يا قديم يا رحمن الدنيا والآخرة، يا مؤمن يا مهيمن يا رحمن الدنيا والآخرة، يا قدوس يا سلام يا رحمن الدنيا والآخرة. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان، الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد، الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد، اقض عني ديني يا كريم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغفر لي ذنوبي، إنك أنت الغفور الرحيم. يا معيد يا مبيد يا رحمن الدنيا والآخرة، يا منيع يا سميع يا رحمن الدنيا والآخرة، يا هادي يا بادي يا رحمن الدنيا والآخرة، يا جبار يا متكبر يا رحمن الدنيا والآخرة، يا وكيل يا كفيل يا رحمن الدنيا والآخرة، يا حكيم يا قديم يا رحمن الدنيا والآخرة، يا مؤمن يا مهيمن يا رحمن الدنيا والآخرة، يا قدوس يا سلام يا رحمن الدنيا والآخرة. لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان، الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد، الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء
الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم يا معيد يا مبيد يا رحمن الدنيا والآخرة يا منيع يا سميع يا رحمن الدنيا والآخرة يا هادي يا بادي يا رحمن الدنيا والآخرة يا جبار يا متكبر يا رحمن الدنيا والآخرة يا وكيل يا كفيل يا رحمن الدنيا والآخرة يا حكيم يا قديم يا رحمن الدنيا والآخرة يا مؤمن يا مهيمن يا رحمن الدنيا والآخرة يا قدوس يا سلام يا رحمن الدنيا والآخرة لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم يا معيد يا مبيد يا رحمن الدنيا والآخرة
يا منيع يا سميع يا رحمن الدنيا والآخرة يا هادي يا بادي يا رحمن الدنيا والآخرة يا جبار يا متكبر يا رحمن الدنيا والآخرة يا وكيل يا كفيل يا رحمن الدنيا والآخرة يا حكيم يا قديم يا رحمن الدنيا والآخرة يا مؤمن يا مهيمن يا رحمن الدنيا والآخرة يا قدوس يا سلام يا رحمن الدنيا والآخرة لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم يا معيد يا مبيد يا رحمن الدنيا والآخرة يا منيع يا سميع يا رحمن الدنيا والآخرة يا هادي يا بادي يا رحمن الدنيا والآخرة يا جبار يا متكبر يا رحمن الدنيا والآخرة يا وكيل يا كفيل يا رحمن الدنيا والآخرة يا حكيم يا قديم يا رحمن الدنيا والآخرة يا مؤمن يا مهيمن يا رحمن الدنيا والآخرة يا قدوس يا سلام يا رحمن الدنيا والآخرة لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد
محمد اقض عني ديني يا كريم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. يا معيد يا مبيد يا رحمن الدنيا والآخرة يا منيع يا سميع يا رحمن الدنيا والآخرة يا هادي يا بادي يا رحمن الدنيا والآخرة يا جبار يا متكبر يا رحمن الدنيا والآخرة يا وكيل يا كفيل يا رحمن الدنيا والآخرة يا حكيم يا قديم يا رحمن الدنيا والآخرة يا مؤمن يا مهيمن يا رحمن الدنيا والآخرة يا قدوس يا سلام يا رحمن الدنيا والآخرة. لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم.